صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. رب اغفر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير.
رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير رب اختر لي ولا تخيرني ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير